كانك قتل 30 روح وسرق اربع بنوك، نحب نقول لك خويا الغالي انا لا تقلق نتاعك. انا بعد ما قلتها حسيت روحي ندخل الحبس. باهي، هو كي تجي تشوف بالرسمي لا تقلق بالنسبة لل cas نتاعك، خاطر normalement عميلك فيهم اعدام. اما وركز لي في هذه مليح، ما عادش عندنا اعدام في تونس، ما عادش. يعني كان فما كنا نعدموا في العباد خويا من الاستقلال حتىش العام 1991، تونس اعدمت 135 عبد حسب القانون بالطبيعه.